الوغ مساء الخير عليكم. دونك جيت نعاود نكمل معكم لا فيديو اللي بديناها تاع لونتخومي او 3 شوكولا لي سي بون خلاص كملناها وفي الكونجيلاتور يبرد. دونك اون فا فير كيما قلت لكم اون سويت تيبل. ديجا بدينا بلي كوب كيك، انا طيبناهم مقبيلات اهم لي كيما راهم، بعد يبقى لنا غير لا شونتيي ماسكاربون نطلعوها باش بور ديكوري. اون فا كروزي هنايا ونديرو beurre spéculoos ولا نديرو لو نوتيلا لداخل على الانتيريور بور دوني هذاك ليفي شباب. اي دونك واش نديرو دي ماغنوم كيك، دي ماغنوم كيك اللي نديرو في هاد لي بول سي كوم دي اسكيمو، برك نديروهم افيك على باز دو بليزيور باز. عندنا بليزيور سورت دو باز نقدروا نديرو بهم لي ماغنوم كيك. عندنا ان بسكوي une génoise تفتوها وتطموها يا بلو شوكولا فوندو افيك اون غاناش، اون غاناش شوكولا او لي ولا طموها افيك لا كريم او بور، ولا طموها بلو لي كونسونطري كيما انا اللي حندير، ولا ما ديروش بسكوي كيما انا اليوم حندير دو شوز، حندير ماغنوم كيك وحندير البوبس كيك. لي بوبس كيك هذوك اللي يجوا هكذا مدورين افيك اون تيج جونغ فوالا. اي لي ماغنوم كيك هذوما. الوغ لي ماغنوم كيك انا حنديرهم اوريو، ريحه اوريو، نعاودلك ريحه اوريو. حنطمو بلو لي كونسونطري pour faire vite. C'est vraiment trop sucré, mais bon, c'est pour faire vite, c'est pour une sweet table. Donc voilà, هاوليك اوريو مرحي. نجي نطمو بلو لي كونسونطري. قلت لكم تقدروا ديروا اوريو طموه بلا غاناش، تقدروا طموه واش يسموه يا ربي نخلط بيديا، اون غاناش ولا كريم او بور، ولا نتوما واش يساعدكم واش تحبوا طموه. اي بور فير فيت فوالا on peut faire ça avec du lait concentré. هدايا غلوريا ولا واش اسمه فوالا، ولا نسلي ولا، وانتوما طميتو. المهم on obtient une pâte. شوفوا فوالا تجينا اون بات، شوفوا كيفاش راهي لا بات تاعنا. نجيبو حنا هادوما لي، انا نهبط لكم باش تشوفوا. نجيبو هادوما لي، نزيد شويه، نجيبو هاد لي مول ان سيليكون. الوغ هادوما ينديرو هكذا، ومن بعداك نخلوهم يتجمدوا، نحطوهم في كونجيلو ساعه ولا زوج، ومن بعداك نديروهم نديرو لهم الشوكولا، نغطسوهم بالشوكولا ويجو كوم دي زيسكيمو. الوغ نجو هنايا نعمروهم. الوغ il faut bien entasser، لازم تعبزو مليح. Alors désolée, je suis obligée de travailler avec mes mains parce que la cuillère وحده ما تكفيش. Donc voilà, j'espère راكم تشوفوا. C'est hyper gourmand, c'est bourré de sucre, mais c'est beau pour avoir une sweet table, une table gourmande pour les anniversaires et tout, surtout pour faire plaisir aux enfants. Voilà. On va aplatir à l'aide d'une spatule. Il faut bien aplatir, hein, ok, pour pas qu'il y ait de...
Là, je vais juste rincer mes mains. Donc, après ما سكمناهم هكذايا فوالا واش نجيبو هاد لي باتوني هاد لي باتوني ندخلوهم هكذايا باسكو كاين منين يدخلو ça. Voilà. Très bien. C'est comme des esquimaux. كي ندخلو نعاودو نابلاتيها كي ندخلو لي باتوني فوا ابلاتيغ باسكو يتنفخ الحاله. دونك هكذايا كيما قلت لكم تقدروا تخدموا بجينواز تخدموا بان كيك تخدموا تفتوه ديروه ماشي اوبليجي اوريو كيما ما يكونش عندكم تحبوش تعيو روحكم تخدموا باوريو. دونك فوالا هامليك انا ندخل نديرهم الكونجيلاتور نخليهم سويعه ومن بعد كي نحوهم ونديروا لهم شوكولا ديالهم. الوغ بعد ما عملنا لي ماغنوم كيك وراهم في الكونجيلو يجمدوا دونك اون فا فير لي بوبس كيك. كيما قلت لكم لي بوبس كيك اي لي ماغنوم كيك ils ont le même concept. تقدروا ديروهم avec un biscuit des madeleines une génoise ولا اوريو ولا كوم انا درت اوريو في الماغنوم كيك. في البوبس كيك حنخدم بهادوما اللي درتهم لي كب كيك تاع مقبلات زدت درت واحد اخرين باش ندير بهم. فوالا نجو نفتوهم après vous pouvez utiliser n'importe quelle génoise تحبوها ماشي مشروط. الوغ نفتو مليح لو بسكويت تاعنا ولا لا جينواز ولا الوغ نفتوهم مليح كيما راكم تشوفوا. ابري نجو نطموهم يا افيك اون كريم او بور يا افيك اون غاناش يا افيك دو لي كونسونطري كيما راني حندير انا. مقبله خدمت به نوتر دونك حنخدم به كراميل. حنا ليسونسيال اون اوبتيان اون بات نعجنوها بيدينا. ومن بعد نديرو لي بول تاعنا نديرو فيهم لي باتوني تاعهم ونزيدو نخلوهم وسيل في الكونجيلاتور يشدو روحهم باش نقدروا اون لي زونغوب pour pouvoir les enrober avec du chocolat fondu. Alors là on va voir si on peut faire des boules. Est-ce que la boule tama elle tient? Voilà. C'est la boule qu'on veut obtenir. Après
نزيد انا شويه. ابخي vous pouvez faire la dimension اللي تحبوها كبار على هذا الشيء ديروها كبار على هذا الشيء. alors je vais juste chercher une assiette. c'est des trucs très faciles à faire pour après نجو نعملو لي بول تاعنا كيما نحبو لا ديمونسيون اللي نحبوها ولا برك نروليوهم مليح فوالا كيما راكم تشوفوا. ونجو نحطو دون اون اسيت فوالا بيان برك ولي لي بول كيما راكم تشوفوا. alors après ما رولينا لي بول تاعنا فوالا نجو نديرو لهم لي باتوني تاعهم. ونحطوهم كاع في الكونجيلاتور باش يشدوا روحهم. بعد يجونا فاسيل باش نجوزوهم لو شوكولا pour faire l'enrobage تاعهم بلو شوكولا كيما راكم تشوفوا. فوالا هاهملك كاين شويه معوجين مي بون تعرفوا انا الاشكال صافي دو. دونك نروح نحطهم في الكونجيلاتور واحد ساعه زوج ثلاثه اي بي من بعد نديرو لهم لو شوكولا فوندو باش ندخلوهم فيه ونخرجوهم ونحطوهم. فوالا bonjour. alors les magnum cake تاعنا شدوا روحهم خليتهم لي لا كاميرا. نجو ندوبو 200 غرام دو شوكولا ولي هاك ندوبهم وما نحطش ونكمل. جو في ديكوري اللي قعدوا. شوفوا انا درتهم لو سوار البارح وخليتهم باتوا في كونجيلاتور. نجيبو ان فيلم اليمونتير ان بابي كويسون نجيبو ان بابي كويسون نحطوه في المكان. ندوبو الشوكولا ندوبو بوحدو ما نديرولو والو. ولازمنا ان فيغ عادي ولا هكذايا ان فيغ دو ولا هكذا ان فيغ ا ميزور ولا. وعلاش باش كي نديرو الشوكولا نغطسوه اون فا فيغ بلونجي لو ماغنوم تاعنا لداخل باش يتغطى كامل بالشوكولا. دونك لازم ان تروك هكذايا عادي. alors après ما داب الشوكولا تاعنا نزيدو له اون كويير ا سوب تاع الزيت. وعلاش الزيت؟ pour donner de la brillance. pour donner de la brillance. ونجو نحركو بيان كيما كيما راكم تشوفوا. فوالا نحركو بيان. فوالا نوريك الشوكولا تاعنا راهو نخلوه يبرد
شويه il va tiédir un peu ونبداو نخدمو فيه. انا درت 200 غرام دو شوكولا، كل واحد يدير على حسب واش يقدر. الوغ بعد ما بردت لنا شويه شوكولا شويه تبرد، نجو اون فا بلونجي هكذا لو ماغنوم كيك تاعنا لداخل ونقطروه كيما راكم تشوفوا. Je me suis sali tout le truc parce qu'il est lourd. Allez, je préfère نكملو parce que يتقل بالشوكولا. نساي نمسحوه. فوالا هاوليك اشوفو مازالو يطلق. نقطعوه باش كيما نديرو الفوندون، كيما نديرو الطليه، نقطعوه باش نحولو الماكسيموم تاع واش يسموه تاع الشوكولا. فوالا هاوليك. Alors je vais me laver tout de suite et je reviens. Alors, après avoir enrobé كامل les magnum cake تاعنا بالشوكولا، نجو pour faire la décoration. Après vous décorez كيما تحبوا. كيما انا حندير بهاد لي زوتوكولون تاع بابي انزيم يتباعوا عند بات برو، عند زكي امبالاج، عند سيرك لي سافور اي تو. حنقطعهم فوالا ونجي نلصقهم من الفوق. Donc pour faire coller il me faut un peu de chocolat. Voilà, je vais mettre du chocolat sur le truc. Et je viens coller. Je vais faire la même chose. Après chacun décore comme il veut. تقدروا ديروا اسمه تقدروا ديروا اسمه la feuille d'or, la feuille d'argent, c'est comme vous voulez. Donc voilà ce que ça donne à peu près. Après vous allez voir le résultat. نكمل انا لا ديكو تاعنا واش بقى لي. alors pour les pops cake تاعنا دوب شوكولا بلون، درت له شويه زيت كيما درنا مع الشوكولا اولي، ودرت له شويه كولورون روز. ودوك نجي نحكم هنا. toujours نحطوه sur un papier cuisson parce que وعلاش il est facile à décoller. fallait كنت ندير في ان فير حاجه غامقه على لي. Voilà, et on continue l'opération. نديرو le premier bain نخلوه ينشف، بعد نزيدو un deuxième bain. Voilà.